couple تاني قرروا انهم ينفصلوا عن بعض هالاسبوع، زين مالك وجيجي حديد، من بعد علاقة استمرت لحوالي سنتين، وهالخبر صدم الكتار وصار حديث ال social media والصحافة. فيبدو انه هال couple يلي خطفوا قلوب الكتار نهايتهم ما كانت happily ever after بسبب ضغوطات العمل.